السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو بقى نفسكم تعملوا وصفة تكون حاجة كده جديدة ومختلفة وفي نفس الوقت يكون طعمها حلو وزهقتوا بقى من الأكل التقليدي، تعالوا نشوف النهاردة هنعمل طاجن مكرونة باللحمة المفرومة. بأقل كمية لحمة مفرومة عندك هتعملي أحلى وجبة. وعايزة أقول لكم يعني الكمية اللي انتوا شايفينها دي بأقل من ربع كيلو لحمة مفرومة. ووعدكم ان انتوا هتعملوا حاجه حلوه جدا وهتعجبكم قوي. تعالوا نشوف عملناه ازاي. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو لسه ما اشتركتوش معايا في القناه اتمنى تشتركوا معايا في القناه ومتنسوش تفعلوا الجرس. ولو الفيديو عجبكم يا ريت تعملوا لايك. يلا بقى نقول بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ما ننساش طبعا ندعي لاخواتنا في فلسطين واحنا بنفطر كده، ربنا ينصرهم ويثبت اقدامهم اللهم امين. اول حاجه هنعمل بقى تريكات كده، ناخد بالنا من التفاصيل الصغيره اللي انا هعملها لان دي هتخلي نتيجه الطاجن معاكي طالع تحفه. اول حاجه انا جبت كده حوالي نص كيلو من الطماطم، يعني 5 طماطمات كده، وعليهم قرن من الفلفل الكوبي. لو حابينها سبايسي ممكن نزود شطه سبايسي مفيش مشكله. وبعدين 5 6 فصوص توم كده، مع يعني يكونوا متوسطين. وبعد كده عندي بقى هنضرب بقى كل الكلام ده مع بعض في الخلاط كويس جدا. عايزه اقول لكم نكهه التوم بالفلفل مخليه ريحه الصلصه تحفه بجد. بعد كده عندي بقى على النار كده، في حله على النار، حطيت بصلايه كده مع معلقه سمنه وابتديت ان انا اشوحها كويس. اول ما نحس ان هي اخدت بقى اللون اللي هو الذهبي كده الفاتح، ما نتكاش عليها في التحمير شويه عشان ما يبقاش الاكل تقيل، لان تحمير البصل بيخلي الاكل تقيل شويه وبيحرق في الصدر شويه، فنحاول ان احنا نخليها يعني ايه فاتحه شويه. وبعدين حطيت عليها معلقتين 3 من الصلصه. لازم نحط صلصة عشان لون الطماطم طبعا ساعات بيبقى لونه فاتح شوية، فنتلاشى ده بقى وان احنا نحط معلقتين 3 من الصلصة كده على النار. وبعد كده انزل بقى بالعصير الطماطم اللي عندي وهسيبهم بقى على النار يتسبكوا معاهم توابل بسيطة جدا، ملح وفلفل اسود وكزبرة ناشفة، مش اكتر من كده، يعني كل حاجة كده حوالي نص معلقة. بس طبعا الملح هنزود شويه. وبعدين على النار بقى تعالوا نعمل العصاج بتاعنا، بس العصاج بقى المره دي هيبقى مختلف شويه، هنحط فيه نكهه كده، شويه حاجات تفاصيل صغيره هيخلي طعمه بجد في حته تانية. اول حاجه انا حطيت معلقتين من السمنه على النار، وبعدين نزلت بالبصله، بصلتين 3 برضو كده مفرومين. وبعدين نشوحهم بقى، نديهم تشويحه كده لحد ما يبتدوا ياخدوا اللون الذهبي برضو، مش هنتك عليهم برضو قوي. وبعد كده بعد ما قلبتهم بقى واخدوا اللون الذهبي ده وتشوحوا معايا شويه، هنزل بقى باللحمه بتاعتي. عايزه اقول لكم الوصفه دي اقتصاديه جدا لانها باقل كميه لحمه مفرومه عندك بتعملي بيها الطاجن يعني. وبعدين شايفين الصلصه بقى بتتسبك اهو على النار، سايباها بقى تتسبك. وبعدين نرجع بقى للبصل بتاعتنا لحد ما اتشوحت. بعد ما اتشوحت البصله هنزل بقى بقطعه اللحمه المفرومه اللي عندي. ويفضل طبعا اللحمه المفرومه يعني يكون فيها برضو نسبه من الدهون، ولو مفيش دهون مفيش مشكله، بتبقى حلوه برضو. نزلت بقى باللحمه المفرومه بالشكل ده وابتدي ان انا اقلبها بقى على النار. اهم حاجه ان انا نحاول بقى نفتفت اللحمه بتاعتي كده عشان ما تبقاش قطع كده. نحاول بقى ان احنا على قد ما نقدر كده نفتفتها، وبعد كده نديها بقى تشويحه مع البصله لحد ما تبتدي بقى تاخد اللون الغامق ده شويه، واللحمه تستوي معايا والبصله كمان تستوي كده. شايفين اهو ابتدت اهي تتشوح كويس جدا. بعد كده عندي بقى التوابل بتاعتي، نفس التوابل اللي انا حطيتها مع الصلصه بتاعتي، بس هنضيف عليها حاجه بس صغيره وهي جوزة الطيب. يعني جوزة الطيب حاجة اختيارية، لو انتوا مش عايزين تحطوها مفيش مشكلة، وممكن كمان نستبدلها بشوية توابل لحمة لو عندكم. بس جوزة الطيب بتبقى حلوة وفي ناس بتستحرمها، فيعني انتوا بقى حاجة ترجع لكم. يعني انا مش عارفة بصراحة حرام ولا حلال عشان مفتيش فيها. بس يعني حاجة صغيرة مش هتأثر قوي، بس بتديها نكهة حلوة وريحة طبعا وطعم حلو. وبعدين بعد ما شوحتها بقى بالشكل ده كده اتشوحت معايا، تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه دلوقتي. تركايه مهمة جدا في المرحلة دي. اول حاجة بقى بعد كده جبت بقى معلقتين من كبشة كده من الصلصة اللي عندي، اللي الطماطم اللي عندي شايفين هي اخدت اللون والبصل اهي اتشوحت وكله تمام. الصلصة بقى اللي عندي دي اخدت منها كبشتين كده شايفين، وحطهم بقى على اللحمه. هي دلوقتي تقلت شويه، ابتدت تتسبك وتقلت شويه. هاخدها بقى واحطها على اللحمه بتاعتي المتعصجه دي. شايفين بتديها بقى طعم وريحه وبتوديها في حته تانية خالص. يعني نحاول بقى ان احنا نشوحها بقى بيها ونسوي اللحمه بيها كده شويه بالشكل ده. نسيبها بقى على النار تتسبك شويه ولحد ما تبتدي بقى السوائل دي تنشف خالص. كده بقت جاهزه عندي.
وبعدين هبتدي بقى كده بقى الطاجن بقى كل حاجه للطاجن جاهزه. انا مش هسلق مكرونه ولا هعمل اي حاجه خالص. انا جبت بقى الطواجن اللي هي بغطا دي، ولو مش عندك بنغطي اي حاجه بتستخدموها كده بتغطوها بس، لان انا هحط المكرونه من غير ما اسلقها فعايزاها تستوي شويه، فنغطيها بقى يا بورق فويل كده، يا اما لو عندك اي حاجه ممكن لو حتى صينيه بغطا مفيش مشكله اعمليها فيها، بتبقى حلوه قوي. وبعدين هبتدي بقى ان انا احط اللحمه تحت، اللحمه اللي احنا معصجينها دي هحط بقى اللحمه تحت كده بالشكل ده، وهبتدي بس اضغط عليها شويه عشان تبقى ايه طالعه زي ما شفتوها كده في الفيديو، ان هي تبقى طالعه متساويه كده وشكلها حلو. نسويها بس في الطاجن من تحت كويس، وبعد كده هضغط عليها باي معلقه او اي حاجه كده، اديها ضغط صغيره لحد عشان تتماسك شويه. وبعد كده بعد ما عملت بقى الخطوه دي، بعد كده بقى عندي المكرونه بتاعتي، هبتدي احط المكرونه في الطاجن بقى زي ما هي كده من غير ما تتسلق ولا اي حاجه. لو انتوا عايزين بقى يعني عايزه اقول لكم حاجه، موضوع سلق المكرونه ده للناس اللي هي مبتدئه يفضل ان انت تسلقيها، عشان تتلاشي بقى فكرة ان انت تحطيها في الفرن ليها مدة معينة في التسوية وكمية معينة من السوائل، فان انت تتلاشي كل ده واسلقيها تلت سلقة وحطيها بقى في الطاجن. وبعد كده بقى حطي عليها الصلصة من غير ما تحطي عليها المرقة اللي انا بحطها دلوقتي دي، لو انت مش لو انت هتسلقيها. انما انا مش هسلقها وحطها نية، فانا حطيت بقى على الصلصة بتاعتي شوية من المرقة. لو ما عندكيش مرقه ممكن تستخدمي ميه مفيش اي مشكله، وسبتها بقى تغلي على النار كويس جدا، ونحطها بقى على المكرونه وهي بتغلي. بس هزود نص معلقه صغيره من الملح لان طبعا المكرونه ما فيهاش ملح، فهنزود بقى الملح عشان نظبط المساله كده شويه، ونزود برده رشه صغيره من الفلفل. وبعد ما غليت معايا بقى الصلصه ديت بالمرقه، واهم حاجه ان هي تغلي كويس جدا عشان طبعا ما تاخدش معاكي وقت في التسويه، وفي نفس الوقت المكرونه ما تعجنش معاكي. انا طبعا مشغله الفرن، وبعد كده حطيت بقى صبيت الخليط ده على المكرونه بتاعتي. شايفين بقى ان انا اصبها، بس اهم حاجه ان انا سايبه مساحه في المكرونه، يعني انا عامله حوالي كده سايبه ربع الطاجن فاضي، عشان لما اجي احط بقى السوائل والمكرونه تستوي وتطلع لفوق يبقى الطاجن كده مظبوط. ما نملاش الطاجن قوي بالمكرونه، ناخد بالنا من المعلومات البسيطه دي عشان تطلع معاكي حاجه مستويه بالظبط. بعد ما حطيت بقى المرقه بتاعتي او الصلصه، حطيت بقى اهم حاجه ان احنا نغطيها كويس، يعني انا اهم حاجه ان احنا نغطي المكرونه بتاعتي، وبعدين احطها بقى في الفرن، نحطها على الرف اللي تحت لحد ما تبتدي ان هي تتشفشف كده شويه ونحس ان هي نشفت كده، هتلاقوها استوت. هي بتاخد في التسويه مش اقل من يعني من نص ساعه لساعه الا ربع كده، هتلاقوها استوت زي كده، اي زي مثلا كانك بتعملي برام رز في الفرن بالظبط نفس الوقت كده او نفس المده، يعني ساعه الا ربع كده هتلاقوها استوت. وفي الوقت ده هنطفي عليها بقى الفرن عشان طبعا ما تتهريش معاكي، لانها لو سبتيها شويه اكتر هتتهري. حتى لو حسيتوا ان هي فيها لسه شويه سوائل وحسيتوا ان المكرونه بتاعتك استوت السوى المظبوط، يبقى ممكن تطفي النار، وهي كده كده هتشرب السوائل. انا عايزه اقول لكم بقى ميزه في ان انت بتحطي المكرونه زي ما هي، فالنشويات اللي بتبقى في المكرونه بتخلي المكرونه طالعه متماسكه زي ما شفتوها كده اهو. شايفين بعد كده طبعا انا جبت بس سكينه وابتديت ان انا اسلك الحروف كده عشان يطلع معايا الطاجن مظبوط بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، مع شويه شيبسي بقى، وبيبقى طعمها وشكلها وكل حاجه فيها بتبقى طعمها يجنن بجد. وباقل كميه لحمه مفرومه بتعملي الوجبه كامله. شايفين بقى الشكل، عايزه اوريكم بقى من جوه زي ما الكلام اللي انا قلته لكم دلوقتي، ان هي بتبقى متماسكه. شايفين كانك عامله مكرونه بشاميل او حاجه، مش بتبقى مفرفره زي ان انت بتسلقيها. اللي بتتسلق دي وبتتحط مسلوقه فبتحسوا ان هي طالعه مفرفره شويه عندي، انما دي عشان احتفظت بالنشويات جواها هي مش معجنه ولا حاجه. شايفين هي مفرفره خالص اهيت، وطالعه يعني كل مكرونيه كده بصوا شايفين الشكل ازاي. بس زي ما قلت لكم هي بس ماسكه نفسها عشان النشا اللي فيها. كده بقى تاكلوا احلى طاجن مكرونه ممكن تاكلوه في حياتكم. ما تنسوش بقى اللايك لو الفيديو عجبكم، ولو لسه مشتركتوش في القناه اتمنى تشتركوا معايا. كل سنه وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.